سلام ديك عندي خوي خاتكم نحنا دي خاتكم بزاز لكم سلام كتخونوا لي بعد ملو تسفايه مبارك الصباح بيروبا ساعات شعات عندنا خاني ساعات حمشتن مشيت بكيف سلازلني كلكم مصيكم قولك تقولوا يحبر بتهبتها بنشير كوبي لينك ونعوي حاجة سلازخونت مالتنا ديك عدي بليز كي تتعرفيكم كلكم أكون كبودو يبل أمرني على مسلم وراجوتشي أنا تكتاتايتشي دمو لمن على شو بيالا شو بسلام ندتولين تسفى درقالو نجا قدامي بإثيوبيا 5 ساعات لاي بإيروب دمو 9 ساعات يمشيتو بكيم سلالين أباكاتشون متاچو سابورت እንድታደርጉኝ በታብታ በሼር በኮፒንግ እጠይቃለሁ። በቃችሁ ዳቀሩ መልካም ቀን see you guys